طبعا رجعنا في موقع حمد صياد. اليوم اشتركوا المعهد، الله يخلي حطونا لك شباب. طبعا شباب اريد الدعم مالتكم ان شاء الله اذا تحبون اشتركوا بقناة حمد صياد. اليوم اشترك والمعهد الله يخلي حطونا لك كمية خوش قول خوش. بعدني الشغل بعد ما كملت وشغله طويلة السماء كنت ما انا اسولف لكم زي بعدين تشوف حديد ما اسولف لكم الطيور حبايب. قولوا بسم الله ما شاء الله. ما شاء الله طيوري نطلعها برا ونسولف عليها. قاعد ينقطع بعد يومين، قاعد ينقطع اتصل عندي ما اعرف ليش. شباب الدكتور قاعد عندي دنيا رافع ليش ما قاعد يقفل على البيت؟ بدنا خربان قابل ليش ما ادري. يا شباب تعالوا خلينا نطلعها شوية نصور عمودكم انتو. خوش قول خوش. انا ما اريد اطير هذا بس اتفنس عليهن. خليني بالسطح خوش قول خوش. ومعنا الفلية اكو حبايب. هذا الفلية طلعت من جواها زوج وهسه طلعنا وزوج معها على عيونكم حبايب قلبي. بعد شدنا انها طير قف قلبي يطلع 7 طير شباب. طلع كل هذا اللي بالسطح صار. بس شو رجعتكم انتو فضلا وليس امرا اشتركوا بالقناة فضلا وليس امرا. تحياتي المتابعين جدا المتابعين قديمين كلهم على الراس. طبعا شباب شوية ضوجة شباب عندي هذه الدجاجة خبطتني. شو الدجاج كله ينزل جوا هي ما تنزل لا تشهر بصوتها ما ادري. طبعا شباب هالشقفة اشتريتها اليوم او شباب شاف انها طير قبل قمزة ضحكوا هاكم يلا طيرني والله. الشباب طبعا حر بيطير هذا شوفوا هاكم. يا شباب طيرنا احنا بس صارت مترودة كل من طير بجهة. يلا نرجع نسلم. قولوا يا حبايب هاي اشتريتها الشقفة هاي. ها شباب جاهزة مجهزة. هاي مضروبة تيب كلها. هاي سعرها 5000 دينار. خوش قولوا خوش. هاي طرمات الحبايب طار الترعود العلم والطلاع. شوف هذا حبايب الطيور كانت خابطة هم هذول طايرين فردت كل من راح طايرة بجهة. يلا ما لنا شغلة بيهم هسه نرجع لموضوعنا. صيد ماكو حبايب من الشهر العاشر حتى سنة ما صايد. أنا مرة صدت فيراني طلع مال واحد جي أخذها من عندي. مال واحد رفيقي أخذها قلت له أخذ حبيبي تدلل. خوش قول خوش. بس حبايب أقول لكم شغلة صيد ماكو ما أعرف ليش. شباب بعد ما اشتريت طير واحد ما اشتري أذكر ما اشتري يعني. طيوري قليلة هواي ما شغلة بيها. طيوري التكاثر بنفسها مو نكاثرها. خوش قول خوش. والله ما أدري طيور الله تكاثر. إن شاء الله سيجوها بيض تطلع لنا كم فرخة حلوات طيرنا لكم. إن شاء الله قلت لكم الشهر الرابع هذا جي شهر الرابع. بس اليوم مش قد بالشهر اليوم شهر الثالث 4 إن شاء الله بحال الله بشهر الرابع المطيار الفرخات طلعين ودشينا قدامكم وياكم أول بأول. فرخات إن شاء الله تجي نطلع لكم فرخات حلوات. طبعا ما اشتري أنا كله من المعين مالي بالبيت الإنتاج مالتي تنتج. خوش قولي خوش. هذا صح بعده إن شاء الله اليوم باكر إشي أنا والله صبح سوينا ستار قلنا لكم بيها. شو رأيكم فيها؟ حلوة مو حلوة هذا بس أهم شي ستر. خوش قولي خوش. شباب طبعا طيوري قليل من ترى عندي 16 تكي. خوش قولي خوش. خوش قولي خوش. بعد نقول طلع هاي هاي تنوالح نزلها بيها. نزل الطيور شباب هاي طيور جتي لكم زوم عليها. هاي تنزل يا طيور حبايب. هاي الحبايب تحياتي لكم حبايب قلبي. طبعا تحياتي المتابعين وبيهم بعض المتابعين يعرفوني وأعرفهم. هذا تعرفون نفسكم تتولوه بعد ما أكمل زايد. خوش تحياتي لكم. تحياتي كل متابعينا واخواننا. طبعا الطيور شي واحد تنزل واش حكي يقول خوش قولي خوش. حتنزل الطيور بعد تعبت والله. قبل ما اصوركم طلعت ترى كنت طلعت انه طبوت نزلت جبت الموبايل جيت عمودكم. شو وقت الله فقر الصيد اليوم شي جنة. هذا وقت الله. هذا الطير هذا المسكي. هذا الاحمر حبايب دايح. شوف هذا احمر طاير
مال من مدري كل والله مال بالحمر. يلا حبايب نضم الشقفة نعلقها ونرجع لكم. خوش قولوا خوش. طبعا شباب والله ضاجة صيد ماكو، شباب طز بالصيد والله ماني بسعد من رب العالمين بخير وسلامة. يطلع لي فرخات، إذا طلع وايد فرخات حلوات مال حمر إن شاء الله يطلع لنا ما أغلى شي. إن شاء الله فرخات مال حمر طلعت ما بغلى شي عبيضا. قلنا شهر وطلع لنا شو شغلة مطولت شوي والله ما علي شي. شباب انتظرونا. ترى شباب شوف هاكم أعطيكم زوم عليها كلها طيارات، هذول منهم كلها طيارات. شوف هاكم خبر منهم كلها طيارات. يا شباب انتظرونا ثواني يصير شي جديد ارجع اصور لكم. انتظرونا. طبعا حبايب لنا طيارة نزلت نزلت كل شي ماكو. صار الجو خريطة بريطة. جاء صقر الفار وخلاهم كل واحد حتى الطير اللي بيطير قام يطير. علقت والله هسه بس كل شي ما في حدث. يلا نتكلم ما عليكم. الأخير ربة كبير ها حبايب. هاي الشقفة ذيك حبايب ما تشوفونها علقيها على زوم. طورنا عادها طايرة صارت خبطة طورنا. يلا شباب انتظرونا. طبعا شباب رجعنا لكم ويانا زاجل بالداير. هذا ثاني واحد يجي من الطيور. هذا مال واحد عنده فرخان قاعد يخرج بيهم ويانا زاجل. إذا تشوفون هو تلاحظون هذا هو البخاري. الله رب العالمين يرزقنا بيه مدري ماله ما أعرف. المهم شباب طبعا هذا ما يقع وياها إلا بس إنه أطير قاطع نفسي من عنده زاجل. هل احنا قريبين قبل يحط اياهم؟ والله ما يحط اياهم حبايب. تحياتكم شباب. والله شو اقول لكم باجي ما كل شيء باجي يعني ماكو ولا طرات. يا شباب انتظرونا ايش يصير لنا نرجع اصور لكم. خوش قولي خوش. طبعا شباب تحياتكم. طبعا رجعنا لكم وطيرنا طائرة بعدها حادثة ما نزلت. كل البخاري كان ويا الزاجل قلت لكم عليه كنا طلع. خوش قولوا خوش خلي يولي كنا بعد وياهم والله ما اعرف بيه حبايب. انا حتى اذا احط راعية موجود يعني ما يفيدني. جدارنا قار صيدي هاي الصيدة ما تفيدني. خوش قولوا خوش. هذا هو اصلا كل بعد وياهم ما اعرف والله. لا والله كنا طلع حبايب. يلا شباب ترونا بعد شوية نطبوا بالطيور وننزل. صار ضاجة يصير ضاجة غدي ما حد له واس يصور. شوفوا هاكم الزباريات هاكم عيني. شوف فوق هنا طارات خوي احنا يخبطوا اليوم مالتنا عند العلم هاكم فوق هنا والله. ان شاء الله ويانا بالداير صلوات على محمد. هذا ويانا والله وماكو طلعن. هذا اللي شوفوا هذا الطائر فوق هنا. طيور مخابين. هذول طيور طارت فوق هنا هنا راح يجيك ورا الزواج. والله الزواج قاعد يتفاعل بيهم ما عاد يطير بس ما يخليه يعلم. يلا شباب انتظرونا اذا صار لنا شيء. طبعا شباب طيورنا خطت هاي شباب. طبعا هو طار فوق انا قلت يلا ننزله. قلت الله فقر صيد اليوم اليوم تار شباب. ذاك معلي بالسما هو طيورنا حطت عيني. عصافير صارت ويانا خوش عصافير اليوم ها. يلا شباب المهم خلينا نلعب له ها. خوش قول خوش. شباب والله ضربتني بالشقف وقت طار هنا. قلت يلا جيب هذا الصيد الزبيري هذا حبايب. هذا جي والله وياهن والله ما. يلا شباب انتظرونا اي شيء يصير جديد ارجع اصور لكم. طبعا شباب ويانا فرخ زاجل اذا وقعناه ارجع اصور لكم. خوش قولوا خوش. طبعا شباب رجعنا لكم هاي طاقة لأنها فيديو نلعب بيها ويانا زاجل فرخ ان شاء الله وقع ارجع اصور لكم. انتظرونا. يلا حبايب ان شاء الله حينزل ما ظل شيء. راح ينزل بس انا ما ظنيت ينزل وياهم. ما ظنيت الطير ينزل وياهم والله. الزاجل لازم شيء ينزل بس قولوا لي. يا شباب انتظرونا اي شيء يصير جديد ارجع اصور لكم. يلا حبايب حطيت وحده ان شاء الله. حطيت هنا وياهم. يلا حبايب بكت الله ان شاء الله ينزلن.
شوف كل شباب الطير طلع ما وياهم، انتظرونا. يلا شباب بعدين انتظرونا، إذا نزل أرجع أصور لكم. يلا حبايبي إن شاء الله حطن.